السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غنعطيكم بعض النماذج المواضيع ديال برودكسيون اكريت اللي تقدر تحط نهار الفرض بالنسبه للثانيه بكالوريا متمدرسين، وحتى نهار الامتحان الجهوي بالنسبه للناس ديال باك ليبر. نتمنى انكم تفاعلوا مع هذا الفيديو وتبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم، وان شاء الله غندير لكم حتى البارتيه الثانيه ديال هاد المواضيع ديال برودكسيون اكريت. اول سوجي عندنا: comment peut-on justifier ce contraste du bien et du mal? Peut-on vivre sans mal؟ هذا الموضوع هذا كيقول لك كيفاش يمكن لينا نفسروا لو كونتراست، يعني التناقض اللي كاين ما بين الخير وما بين الشر. Peut-on vivre sans mal؟ واش نقدروا نعيشوا بلا ما يكون الشر في الحياة ديالنا؟ Sujet numéro 2. Certains soutiennent qu'il faut être heureux malgré les circonstances car tout est fait pour le mieux. Partagez-vous cette idée. قالك بعض الناس كيبقاو يتجادلوا، كيبقاو يتناقروا، كيقولوا بلا حنا دائما خاصنا نكونوا سعداء. علاش؟ رغم لي سيركونستانس، يعني رغم داك الظروف اللي كنعيشوا اللي خايبه ولا هذه، دائما حنا خاصنا نكونوا سعداء بغض النظر على الوضعيه اللي كنعيشوا فيها. علاش هادشي هذا؟ كار اي تو في بور لو ميو، حيت كلشي مديور وكلشي غادي من اجل الافضل، كيف كيقول داك الاستاذ بونغلوس لديك العائله ديال مسيو لو بارون وحتى لهاد كونديد هذا. يعني السوجي الاول كيقول لك اشنا هو كيفاش يمكن لنا نفسروا داك التناقض اللي كاين ما بين الخير وما بين الشر. والسوجي الثاني كيقول لنا بعض الناس كيقولوا ان حنا دائما خاصنا نكونوا سعداء رغم المشاكل اللي كنعيشوا فيها، حيت كلشي غادي الافضل. ندوزو دابا باش نشوفوا السوجي نيميرو 3. Voyageons Candide découvre les malheurs et les misères de l'humanité. قال لك بس اثناء السفر كونديد لو بيرسوناج برينسيبال ديالنا اكتشف جميع الاحزان والبؤس ديال كما كنقولوا جميع المآسي الانسانيه اللي كاينه في هذا العالم هذا. حنا عارفين ان كونديد كان كيعيش داك لو شاتو ديال مسيو لو بارون اللي كاين في ويستفالي. هاد كونديد هذاك كحلها قبل بنت الخال ديالو كونيغون، تم الطرد ديالو من لو شاتو، وبقى ديع هنا فين اكتشف كما كنقولوا القساوه ديال العالم الخارجي اللي كاين برا ديال القصر ديال مسيو لو بارون. Développer cette idée en se rappelant des autres atrocités témoignées par Candide tout au long du roman. يعني غتحاول انك كما كنقولوا توسع في هاد الفكره هذه، وتحاول انك تذكر او سو رابولون تذكر الا كنتي بيان سور قاري لو رومون كامله اللي هي لو كونت فيلوزوفي كونديد او لوبتيميزم، ولا عندك ريزومي عليها ولا فكره على الاحداث، غتحاول انك تذكر الجميع دي زوتر اتروسيتي تيمواني، يعني دوك الفضائح الاخرى ودوك الكوارث الاخرى اللي حضر ليهم هاد كونديد هذا تو اولون دو رومو، يعني في جميع الانحاء ديال الروايه. يعني بحال غادي تاخذ لينا من كل مره تاخذ لينا من شي شابيتر شي حاجه اللي وقعت لهاد كونديد. دو نو جور في يومنا هذا il est plus en plus difficile de faire confiance aux gens، يعني نهار على نهار كيولي صعيب انك تثق في البشر، يعني الثقه بحال نهار على نهار كتبدا تنقص. Partagez-vous cette affirmation، يعني غادي تهضروا على هاد بحال كنقولوا غادي تناقشوا هاد توسعوا في هاد الفكره هذه. Rédigez un texte argumentatif dans lequel vous développez votre opinion. غادي تكون ضروري تكست ارغومونطاتيف، وهاد التكست اللي فيها الحجج غادي تعطيو فيها الراي ديالكم en l'illustrant par des arguments pertinents et des exemples précis، وغادي تعزوا هاد الراي ديالكم بواحد الحجج وبواحد الامثله. هاد لو سوجي كاين اللي غيقول لي على زعما فين كاينه الثقه في هاد القصه ديالنا اللي هي كونديد. شفنا ان كونديد تاق في هادوك جوج ديال الجنود اللي البلغاريين ملي قالوا ليه اجي جلس حنا غادي نعشيوك وغادي ما تخلص حتى حاجه، وبرك كيتناقش معاهم وكيجاوبهم بنيه. من قالوا لي الطول ديالك واش كدا، قال لهم هو غير بديك السذاجه ديالو خلاتهم انهم يصطادوه كنقولوا ويطيحوه في الشبكه ويدخلوه صحه الجيش البلغاري. يعني الثقه ما كايناش، جلس معاهم وبقى كيتناقش معاهم وهما راه باغيين فيه الخدمه وهو تاق فيهم. هنا فين كاين عندنا فين يمكن لنا ندخلوا هاد لو سوجي ديالنا. بالنسبه للسوجي نيميرو 5 هو سوجي الاخر في هاد لا فيديو داخل في لو شابيتر 2.
Aimeriez-vous exercer un métier qui vous mettrait en contact avec un grand nombre de personnes ou au contraire, préférez-vous exercer une fonction tout en restant enfermé dans un bureau loin du regard des autres. قال لك واش انت كتبغي تمارس واحد المهنه كي في ميتري اون كونتاكت اللي غتخليك انك تدخل في يعني اون كونتاكت تكون كتلاقى افيك ان غران نومبر دو بيرسون كتلاقى مع الناس بزاف. واش انت باغي مهنه اللي غتخليك وغتسمح لك انك تلاقى مع بزاف ديال البشر او كونترير ولا على العكس préférez-vous exercer une fonction tout en restant enfermé dans un bureau ولا كتفضل انك تمارس واحد المهمه واحد المهنه اللي كتخليك انك انفيرمي يعني كما كنقولوا مسدود عليك dans un bureau في واحد البيرو لوان دو روغار دي زوطخ بعيد على الشوفه ديال الاخرين وبعيد على الناس. يعني واش كتفضل انك تتلاقى مع الناس بزاف من خلال المهنه اللي بغيتي دير اولا كتبغي تلاقى مره مع شي واحد يعني يخدم في واحد المكان اللي هو مغلق. Développez votre opinion dans un texte argumenté يعني غادي تناقش لينا هذا الراي ديالك يعني شنو المهنه اللي كتعجبك واش باغي تلاقى مع الناس بزاف ولا باغي تسد عليك في البيرو. وطبيعه الحال ما غاديش تقول انا بغيت غير هذه وتسكت ضروري ما تعطينا حجج اللي هما مقنعه يعني تكست ارغيومونطاتيف كتكون دابور او سويت او فيكونوا دوك لي زارغيومون غاديين اونشيني. كاين اللي غيقول لي هاد المهنه شنو عندها علاقه بكونديد لو شابيتر 2 ديال لو كونت فيلوزوفيك كونديد شفنا ان داك الجنود البلغاريين دخلوا هاد كونديد هذا بزز الجيش البلغاري ولا كيمارس مهنه هو ما باغيهاش هو واحد الشخص اللي ساذج وظريف وما باغي لا عنف لا والو ولا حتى هو كيهز السلاح وكيدربوا فيه بزز. اذا هنا كنلاحظوا ان تفرضات عليه واحد المهنه اللي غتخليه يتلاقى مع بزاف ديال الناس اللي غادي يولي مفروض عليه انه يطبق الاوامر مثلا يقتلهم ولا هذا. نتمنى ان هاد لي سوجي يكونوا فادوكم. نتسناو الفيديو الماجي ان شاء الله اللي غادي ندير فيه البارتيه الثانيه ديال البرودكسيون اكريت. ولا بغيتو نصح معكم هاد لي سوجي خليوه لي في لي كومونتير ان سوجي بالضبط اللي بغيتو نسبقوا لكم علاش لا. والى اللقاء الى فيديو مقبل ان شاء الله والى معلومه جديده.